خلاص حق. حجي يا حاج الله عليك شويه الارض عليك من عندك كمان حجي شويه كذا شويه ارجع كمان يا اخوان شويه كذا يا حاج ارجع حجي يا اخوان اعطيني مثال حجي شويه كذا انتوا صح حجي حجي ارجع كذا ارجع شوف بسرعه يا حاج شوي كذا يا حاج يا سيد حجي ارجع يا حاج ارجع حاج شويه كذا ما السلام عليكم من عندك موسى شويه من عندك حجي شويه كذا يا حاج ارجع يا اخوان يا حاج سبحان الله خلاص رايد السلام عليكم. السلام عليكم.